مرحبا بك. بارك الله فيك. نعرفوا عليك. يعيشك، بارك الله فيك. شنو باش تعرف؟ اسمك؟ اسمي زينة. من ولاية؟ ولاية جندوبة. تخمم. ايش باش نعمل؟ خمم على كل شيء. انا تو ما عنديش باش نشري دبوزة ماء، بكري ريقي سايح بالعطش. ايش تحب تعمل؟ ايش تحب نزيد نقول لك اكثر؟ الحمد لله وكهو. حياة غلبتك ولا غلبتها ولا غلبتك؟ انا تو هاني غالبتها بقدرة ربي، قدرة الله أكهو. ولادك مش يعاونوا؟ ما عنديش ولاد، عندي ولد واحد حرق ما نعرفش عليه وين بلاد. وقتاش حرق؟ إيه، عنده 7 سنين. ما تعرفش على حتى خبر؟ كي وصل كلمني وبعد ما ثميش في المانيا. معناها 2018 انت اعطيتك كيفاش الفلوس انت اعطيته باش يحرق؟ اقسم لك بالملك الخلاق الى في بالي به جمله. انت وين؟ يقول لي هاني في عرس. انت وين؟ هاني في عرس. حتى قال لي يامي تو راني في البوابه ادعي لي. انا بوابه؟ قل قال لي في ايطاليا. قلت برا ربي معاك. مش من غير ما ياخذ علم أو يقول لك. جمله جمله كان يخدم لاباس عليه، لم الفلوس ومشى. كيفاش كانت ظروفه لهنا؟ كما ظروف ناس كري وعازب ويعلم، لا وعازب ويعلم به ربي وشافنا يخسر في روحه باش يمشي، يعني ياكل يزيدني يا اخي، زادني هم على هم. لطف عليك. الحمد لله وكهو. عندك 7 سنين ما كلمكش وما ما تعرفش عليه حتى اخبار. مش هو بركة، برشا من باب جديد، 30 واحد. اه، 30 واحد ما مشاو مع بعض. 30، ايه، 30 واحد ما ثماش منهم حتى واحد. كي تتذكروا يعلم كان الله. يا اخي انا تو بركة متذكرت، تو كنت قاعدة على الكرسي ونبكي. هاي حصير لا اله الا الله، هاي ربي. خلى عليك بلاصه. هو خلى عليا بلاصه بركه، خلى عليا الدنيا الكل. كان هو اللي خلص في الكراء، هو كل شيء. مشى هو قعدت من لله. اخواتك وينهم حاج؟ اه هي اخواتي، ما عنديش خوات، عندي خو واحد تعب هو بيدو في حال يعمل في ال dialyse. حاج باهي. الظروف صعيبه. صعيب، الحمد لله. كنت تتوقع باش تلقى روحك في الوضع هذا؟ ما كنتش نتصور، ما كنتش نتصور. كنت نخدم في البنكة في ال STB 17 سنة. اي ما شاء الله. نلقى المقاول صاب عليا 3 سنين برك. 3 سنين فقط. في ال Victoire هذيك في باب حرك الصغيرة هذيك، 17 سنة وأنا نخدم فيها، نلقاهم صاب عليا كان 3 سنين. معناها ال retraite ضعيفه. 257 هذيك، وأنا كارية ب 450. كيفاش عامله يقول القائل؟ هاني ساعة نطلب، ساعة هكا ساعة هكا وأنا هكا، فرجها رب. مش يقولوا العائله وقت الغسره نلقاو العائله ولا لا؟ ما عنديش عائلة أنا، بابا متوفي، أمي متوفية. خوالي؟ خوالي قعدت ما قعدتش بابا حي باش ياخذوا خوالي. لا لا، ما عنديش خوالي، كلهم ماتوا مسكين الله يرحمه. منه واحد ورايا تو عنده 7 شهور من اللي مات. ياك هو هاي راني ما نجمش ناخذ برشا، عايش ولدي. حاج نسألك سؤال فقط. تفضل. طمنا على وضعك الصحي، طمنا على صحتك. صحتي تعبة. كيفاش؟ ساقي زوز ينعسوا. شو معناه؟ ينعسوا ينعسوا، ما عادش نجم نكرهم، وعندي السكر. منين زعما؟ الطبيب قال لي من السكر والله اعلم. اه تحركهم بالسيف؟ قدرة ربي يعني، خاصة في الليلة يكبشوا هكا في بعضهم ويقعدوا هكا. ما عادش نجم حسيلو، ما عادش نجم ناقف راني، خليني نمشي يرحم والديك. اش باش تكمل معايا تو؟ نسألك سؤال نقول لك هكا، ما ظهري. يسالش. لطف عليك، سؤال فقط. باهي. انت عندك مشكله نتاع الكرا، شنو الساعه؟ اش ما عندي ما نعمل، يعمل كان ربي سبحانه وتعالى. باش. مشيت للمرزده، مشيت للعمده. يعطيك الصحه، هذا هو السؤال، ايش عملت؟ مشيت، ما عملوا لي شيء. تو نجو، تو نجو، ما فهمت شيء. وين مشيت؟ اه. ولشكون مشيت؟ مرزده اجتماعيه، ومشيت للعمده. العمدة قبل كان متعارك هو ولدي، ما يخزرليش حتى الخزره، خاطر تعارك هو ولدي قبل، تو عندها ما نعرفش قداش من سنه.